اكيد رانيا اختك. ازيك يا سامي؟ اتاخرتي قوي. امشي يعني؟ معقوله؟ انت هتوحشينا قوي. ده كلامه بس. امال هتسافر امريكا ليه؟ عشان يفتح المطعم اللي هو عايزه هناك يا ستي. حلو عليا؟ لافلي يا رانيا. هلبسه وانا جايه معاكم المطار. توحشيني قوي. وانتي كمان. وانا لا ولا ايه؟ دخل الشنطه يا سامي. هرتاح منك. ده دفع فلوس كتير قوي في الاميجريشن. You mean the immigration؟ ما كنت رحت عند مامتك في استراليا، على الاقل يبقى في حد هناك يساعدك. لا، امريكا احلى. وبعدين مش انت كمان كنت عايزه تروحي امريكا؟ احضر لك الحمام يا حبيبي؟ طيب بس بسرعه وانا لا احضر له الحمام. هاجي معاك. مش قلتي مش عايزه؟ المفروض نبقى في المطار امتى؟ الساعة 2. ايه ده؟ المايه كده هتسخن قوي. عشان تهدي اعصابك، قدامنا سفر طويل. بقى هترتاحي مني. طب انا هجيبك امريكا على ملا وشك زي ما بيقولوا، وهنشوف. يعني عمري ما شفتك داخل الحمام بالبورنوس. انت مكسوف من رانيا ولا ايه؟ انت فاكر ان رانيا عمرها ما شافتك من غير هدوم قبل كده؟ مش عريان قدامها ولا ايه؟ ما انت بتمشي عريان قدام. سحر، اصل رانيا بتقول ان جسمك حلو. يعني هي هتكون شافتني امتى قبل كده يعني؟ معرفش. مش عايزه تشوفيه تاني؟ سحر، بس بقى. ولا انت ايه رايك يا سامي؟ الستار.
ايه يا مايل؟ مش كنت جيت تساعدنا؟ مجيش، انا قاعد جاهز. ايه ده؟ انت هتعمل ايه؟ مش لازم حد يتعرف عليه. مالك؟ ايه اللي انت جايباه ده؟ ما انا وحسن هنسافر امريكا مع بعض. عشيك يعني؟ ما تقوليش كده، احنا هنتجوز. قتلتي سامي عشان ده، مش عشان اتعدى عليا. لا انا عرفت حسن بعد ما عرفت ان سامي بيخوني، انه بيتعرض. هتسيبيني طبعا في الورطه دي لوحدي؟ ما تخافيش يا رانيا، محدش هيعرف حاجه. بلاش كلمتي ملمومة عليها دي. شو يا رانيا وطي. مالك يا بت؟ ملاش عينك ولا ايه؟ ما اقصدش بس. انت بس دسي؟ اسمعي بقى انت وهي، ان ما كانش عجبكم انا اخلع من الليله دي واشتري دماغي. حسن رانيا ما تقصدش. مش سامعك انا اختك؟ ما تقصدش، ده انت سيد الرجال يا سيدي انا. ولا تقصد؟ عيله وغلطت. روحي انت الشنطه. وانت يا سكر تيجي تشيلي معاك الجثه. ما تخلصي. مالك يا بت؟ احترم نفسك. احترم نفسي ازاي يعني؟ مالك؟ تكوني زعلت ان انا نمت على المرحومه؟ يا بت ده واحده على السريع وانت عارفه اللي فيها، بثبتها وحياتك يا روحي. حقك عليا. حقك عليا. باسبورات تمام، اهم حاجه انت تخفي اي اثر ليهم.
وقال لي بدي اوريك دي حتة صيغة فلوس. هجيب الأسانسير. ماشي.